مع الله الظاهر الظاهر هو الذي ظهر فوق كل شيء وعلى عليه فالله عز وجل هو المنفرد بعلو الذات والفوقية وعلو الغلبة والقاهرية وعلو الشأن وانتفاء الشبيه والمثلية فهو سبحانه الظاهر وجوده بالأدلة العقلية والشواهد الكونية الدالة على ثبوت ربوبيته وصحة وحدانيته وهو تعالى البين المبين الذي أبدى في خلقه حججه الباهرة وبراهينه الظاهرة وكان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم عند النوم أن يقول اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر ومن علم أن ربه هو الظاهر استشعر جلال الله وعظمته واستعلاءه وهيبته وعلم أن الله مطلع عليه يراقب ما لديه فيسارع إلى توحيده ويبادر إلى تمجيده ويحذر من الوقوع في الزلات ويتجنب اشتراح السيئات ويحرص على أن يتزود من الطاعات ويزداد من القربات هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم مع الله